السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا في فيديو جديد. اليوم غنهضروا على طريقة حل معادلة من الدرجة الأولى لتتكون من جذور أو comment résoudre une équation avec des radicaux. وغادي نبدأ بأول إكزامبل اللي كيطلبوا منا الحل ديال l'équation suivante. x racine de 11 moins 2 égale à 2x racine de 11 plus 8. قبل ما نبدا الحل ديال هذه المعادله غادي ندير واحد التذكير بسيط. قلنا ديجا ان une équation c'est une égalité qui comporte une inconnue اللي تتكون من مجهول. وقلنا عاوتاني ان une équation تتكون من دو ممبر، كاين عندي لو بروميير ممبر وكاين عندي لو سكون ممبر. في لو بروميير ممبر كنحاول نخلي غير لي زيكس ديالي، ولو سكون ممبر كندير هنايا لي نومبر ديالي. يعني الا كان عندي في لو سكون ممبر دي زيكس كنحاول نجيبهم للجهه الاخرى، الطرف الاخر اللي تنسميوه لو بروميير ممبر. بالنسبه لهاد الحاله هادي عندي هنايا لي زيكس في لو بروميير ممبر ولو سكون ممبر، يعني غنحاول هنا ناليميني لي زيكس ونجيبهم هنايا. وباش ناليميني اكس من هنا ونجيبها لهنا خاصني ندير هنا موان 2 زيكس راسين دو 11 وتا هنا ندير موان 2 زيكس راسين دو 11. يعني il faut conserver l'équilibre. لوبيراسيون اللي كندير هنا كنديرها هنايا مادامت عندي اون ايغاليتي. يعني الا درت هنا موان 2 زيكس راسين دو 11 يعني كتاليمينا ليا مع هادي وتيولي عندي في لو بروميير ممبر اكس راسين دو 11 موان 2 زيكس راسين دو 11 موان 2 ايغال ا 8. وقلنا هنا كنخصو لي ممبر، يعني ما خصش يكون عندي هنايا حتى نومبر، هنا خص يكون عندي غير لي زيكس ديالو. يعني لا بغيت هنا عاوتاني اليميني هاد لو نومبر خاصني ندير هنا بلوس دو لوبوزي وتا هنا ندير لوبوزي. توجور il faut conserver l'équilibre. يعني هنايا x راسين دو 11 تبقى عندي موان 2 x راسين دو 11 ايغال ا 8 بلوس 2. بالنسبه ليا هنا غادي نحاول نعمل بإكس راسين دو 11. شنو غيبقى عندي هنا؟ إلا عملت بإكس راسين دو 11 هنايا عندي 1 موان 2 إيغال أ 10. هي هنا شنو كيبقى عندي 1 موان 2 هي موان زائد إكس راسين دو 11 إيغال أ 10. قلنا هنا حنا في اون ايكواسيون شنو لوبجيكتيف ديالنا هو تروفي لا فالور ديال اكس. يعني هنا خاصني نخلي غير اكس بوحديتها. يعني باش نحيد هاد موان زا راسين دو 11 خاصني نمولتيبلي بلانفيرس. يعني الا درت هنايا فوا لانفيرس نتاع 1 سور راسين دو 11 حتى هنا خاصني ندير لانفيرس نتاع 1 سور راسين دو 11. وباش نحيد حتى هاد لوبيراسيون هاد موان ديالي غنحاول نضرب في موان حتى هنايا في موان، يعني غتمشي ليا في الاخر هادي مع هادي وتا الموان غتمشي مع الموان. يعني تبقى ليا هنا في الاخر اكس ايغال ا موان 10 sur racine de 11. وعادة الحاجة الجديدة هنايا عادة en mathématiques on présente pas un résultat avec une racine carrée au dénominateur. يعني ما عمرني ما كنخلي راسين كاري في المقام ديالي. وباش نحيد الراسين كاري من المقام ديجا كنعرفوا واحد الغايقل عندنا في لي راسين كاري، ديجا درناها رجعوا للدرس نتاع لي راسين كاري، ان عندي راسين دو ا فوا راسين دو ا ايغال ا راسين دو ا او كاري اللي هي ايغال ا. يعني باش نحيد من هنا من المقام ديالي هاد الراسين غنطبق هاد العلاقه. يعني غادي ندير راسين دو 11 فوا راسين دو 11. ولكن عندنا عاوتاني علاقه اخرى. يعني الا درنا الا كانت عندي ا سور بي
وضربنا ا في واحد لو نومبر، ولا بد تا بي غنضربها في نفس لو نومبر. يعني لوبيراسيون اللي كندير في البسط راه كنديرها حتى في المقام. يعني هي ك ا على ك بي. يعني هنا ضربت في الراسين دو 11 حتى الفوق، حتى في البسط ديالي غادي نضرب في الراسين دو 11 مضروبه في موان 10. يعني هنا غتبقى ليا اكس ايكال، غنطبق العلاقه ديالي. هنا عندي راسين دو 11 فوا راسين دو 11 هي بحال عندنا هنايا في هذه الحاله ا ايكال راسين دو 11. يعني راسين دو 11 فوا راسين دو 11 كتعطيني في الاخر ا اللي هي 11. وفي البسط تبقى عندي موان 10 راسين دو 11. وبالتالي تنكونوا هنايا هنايا تخلصنا من الراسين في المقام ديالنا. وبالتالي الريزلطه ديالنا او لا سوليوشن نتاع ليكواسيون ديالنا هي x égale à moins 10 racine de 11 sur 11. ودابا غادي ندوزو لثاني اكزرسيس اللي كيطلبوا منا فيه لا ريزوليوشن تاع ليكواسيون سويفونت راسين دو 2 facteur de x moins 2 égale à 2x moins 1 plus 3 racine de 2. هنا باين عندنا من الديبار خصنا نديرو الديفلوبمون نتاع هاد ليكسبرسيون ونديرو الديفلوبمون ديال هاد ليكسبرسيون. غندير واحد بتي رابيل باش نديفلوبيو هاد ليكسبرسيون. الا كانت عندي ا produit de B plus C, le développement ديال هاد l'expression هو اننا كنضربو A في B puis كنضربو A في C. يعني on développe A sur B هي عندي AB plus AC. وهذه هي اللي غادي نطبق هنايا. عندي racine de 2 produit de x moins 1 غادي ندير x racine de 2 في x وثاني ندير راسين دو 2 في موان 1. يعني غنحصل على راسين دو 2 x موان راسين دو 2 ايكال ا. وهنا غندير نفس الشيء الديفلوبمون تاع 2 سور x موان 1. يعني هنايا 2 x موان 2 بلس 3 racine de 2. قلنا ديجا في الفيديوهات السابقه وفي التمرين اللي قبل ان في لو بروميير مومبر كنخلي غير لي زيكس وفي لو سكون مومبر كندير هنا لو نومبر ديالي. يعني هنا باش نخلي غير لي زيكس خاصني اول حاجه اليميني اكس من هنا ونجيبها لهنايا. يعني شنو غادي ندير؟ غندير هنا موان 2 زيكس ونفس الشيء كونسيرفي ليكيليبر. الا درت هنا موان 2 زيكس هنا عندي موان 2 زيكس. يعني غنحصل على راسين دو 2 اكس موان 2 زيكس موان راسين دو 2 ايكال ا هاد هنايا هاد 2 زيكس غتمشي ليا مع موان 2 زيكس. يعني غادي نحصل على موان 2 بلس 3 راسين دو 2. ونفس الشيء هنا قلنا خص يبقاو عندي غير لي زيكس. يعني هاد موان راسين دو 2 خاصني حتى هي ندوزها لهنايا، ندوزها في لو سكون مومبر. يعني باش نإليمينيها من هنا خاصني ندير لوبوزي ديالها اللي هي بلس راسين دو 2 وحتى هنا عندي بلس راسين دو 2
conserver l'équilibre. يعني هنا عندي 2x moins 2 racine de 2x moins 2x égale à moins 2 plus 3 racine de 2 plus racine de 2. يعني هنايا غادي نعمل بإكس، غادي يبقى ليا راسين دو 2 موان 2. هنا غنشوف لي طيرم ديالي خصهم يتجمعوا، غتبقى ليا هنا موان 2 بلس هنايا عندي 3 راسين دو 2 بلس راسين دو 2. هنا راه يمكن لي نعمل بالراسين دو 2. شحال يبقى ليا هنا؟ غتبقى ليا 3 بلس 1، يعني 3 بلس 1 هي 4. هاد 4 هي اللي غادي نديرها هنا، هي تكون عندي 4 راسين دو 2. وبالتالي اكس خصني هنا عاوتاني نحيد راسين دو 2 موان 2 من هاد الطرف، يعني خصني نحتفظ غير باكس، حيت لوبجيكتيف ديالي من لا ريزوليسيون ديال الايكواسيون ديما كنذكر بها هي ديتيرميني لا فالور ديال اكس. يعني هنا غنضرب في لانفيرس 1 sur racine de 2 moins 2، و هنا نفس الشيء 1 sur racine de 2 moins 2. يعني غتمشي ليا هادي مع هادي، غتبقى ليا هنا x égale à moins 2 plus 4 racine de 2 sur racine de 2 moins 2. وهنايا تنشوفوا اننا النتيجه اللي حصلنا عليها هي x égale à moins 2 plus 4 racine de 2 sur racine de 2 moins 2. وديجا قلنا في الفيديو السابق أننا en mathématiques on présente pas un résultat avec une racine carrée au dénominateur. يعني دابا غنشوفوا الطريقة اللي كيفاش غادي نحيدو هذا راسين كاري من لو dénominateur ديالنا. حاولت نخلي غير ريزولطا ديالي باش نشرح الطريقه كيفاش تنحيدو الراسين من الدينوميناتور، حيت قلنا en mathématiques on présente pas un résultat avec une racine carrée au dénominateur. يعني ما عمرني ما كنخلي راسين كاري ديالي في الدينوميناتور. بالنسبه لليدي اللي كطيح عليا الاولى هنايا باش نحيد راسين في الدينوميناتور هي انني نحاول كل ترم هذا نطلعوا الاو كاري وهذا نطلعوا او كاري، يعني تولي عندي راسين دو 2 او كاري موان 2 او كاري. باش هنا منين غندي ندير لا ديفيرونس غتكون عندي هنايا راسين دو 2 او كاري غتعطيني 2 موان هنايا 2 او كاري هي 4 غنحصل على موان 2. وهذا هو لوبجيكتيف ديالي انني نحصل على واحد لو تيرم اونتي يكون عندي في الدينوميناتور ديالي. يعني الطريقه اللي غتخليني نرفع هذه او كاري وهذه او كاري هي المتطابقه الهامه رقم 3، وغندير واحد البتي غابيل ديال المتطابقه الهامه رقم 3 اللي تتقول الا كانت عندي a moins b برودوي دو a plus b فهذه كنحصلوا على a او كاري moins b او كاري. يعني لوبجيكتيف اللي باغا نوصل ليه، يعني قلت انني نطلع هذه او كاري وهذه او كاري.
يعني باش نوصل لهاد النتيجة اللي هي a au carré moins b au carré اللي هي racine de 2 au carré moins 2 au carré، خاصني هنا عندي ديجا racine de 2 moins 2، يعني خاصني ندير البرودوي مع racine de 2 plus 2، يعني خاصني هنا نضرب في راسين دو 2 بلس 2 وتا هنا نضرب في راسين دو 2 بلس 2، حيت ديجا قلنا العلاقه. نعاود ندير واحد التذكير بها مع انني عاد دابا درت التذكير بها. هي الا كان عندي ا سور بي، ا سور بي الا ضربنا البسط في واحد لو نومبر تا نفس الشيء كنديروه بالنسبه للمقام، يعني ضربنا هنا في كا حتى هنا نضربو في كا، اللي ضربنا هنايا نضربو هنايا، يعني غتولي عندي x égale à racine de 2 moins 2 produit ديال 2 plus 2، يعني نفس الشيء اللي درنا هنا نديروه الفوق، يعني غنحصلو على 4 racine de 2 moins 2 produit ديال racine de 2 plus 2 sur racine de 2 moins 2 produit de racine de 2 plus 2، يعني x إيكال هنا بالنسبة لهاد النتيجة هادي اللي غنحصلو عليها هي ديجا قلناها، هي راسين دو 2 أو كاري موان 4 موان 2 أو كاري اللي هي 2 موان 4 اللي هي موان 2. بالنسبة للمقام احنا حيدنا الغاسين من الدينوميناتور، يعني ريسبكتينا داكشي اللي قلنا، يعني اننا قلنا في الرياضيات ما تيكونش عندي راسين كاري او دينوميناتور. وبالنسبه البسطه ديالي غنحاول نديفلوبي وندير واحد رابي. الا كانت عندي a plus b produit de a moins b produit de pardon c plus d، فالديفلوبمون ديال هاد ليكسبرسيون هو ac plus ad plus bc plus bd. دو غنطبقوها هنايا، يعني عندي 4 racine de 2 fois racine de 2 اللي هي 4 fois racine de 2 au carré moins plus، هي عندي عاوتاني 4 racine de 2 fois 2 هي 8 racine de 2 moins هنايا عندي 2 fois racine de 2 هنا moins 4، يعني هنا بقى ليا غادي نجمع اللي خصو يتجمع مع بعضياتو، يعني تبقى ليا هنايا هاد الموان نحاول نطلعها هنايا، يعني هنايا 2 باش تجي باينه نمشيو نساوها، يعني تبقى ليا هنايا موان هنايا 2، عندي هنا 4 فوا راسين دو 2 او كاري، يعني هي 4 فوا 2 هي 8 بلس 8 راسين دو 2 موان 2 راسين دو 2 موان 4، يعني هي x égale à moins، هنايا عندي 8 موان 4 هي 4، عندي هنايا 8 بلس 8 racine de 2 moins 2 racine de 2 هي 6 racine de 2 sur 2. وهنا قلنا عندي هنايا الموان، يعني غنضرب الموان في البلوس، قلنا دو سيني اوبوزي هي دو سيني اوبوزي، يعني هنايا سيني نيجاتيف، وهنايا عاوتاني عندنا دو سيني اوبوزي هي سيني نيجاتيف. ثاني غنحيدو هاد الناقص هادي ديجا ضربنا فيها، دونك غنحصلو على هنا راه باقي هنا باقي عندنا الحق اننا نبسطو، يعني الا جيت هنا وعملت بدو في البسطه ديالي
غادي يبقى لي هنا 2 موان 3 عملت ب 2 يعني موان 2 موان 3 راسين دو 2 سور 2 يعني تمشي ليا هاد 2 مع 2 دو الريزولطا ديالي باردون هي لا سوليوشن ديال هاد ليكواسيون. نحاول نمسح هادي d'où la solution de cette équation est moins 2 moins 3 racine de 2. ودابا غادي ندوزو للاكزرسيس نيميرو 3 اللي كيطلبوا منا فيه الحل او لا ريزوليوشن نتاع هاد ليكواسيون دو راسين دو 3 بلس 5x sur 3 égale à x plus racine de 3 sur racine de 3. بالنسبه لهاد ليكزامبل راه جمعنا فيه جوج حوايج، جمعات فيه الفراكسيون وجمع فيه لي راسين. بالنسبه للريزوليوشن ديال هاد ليكواسيون اول حاجه غندير واحد التذكير بسيط. الا كانت عندي كلشي كيعرف هاد القاعده a sur b égale à c sur d، تنقولوا ان جداء الطرفين يساوي جداء الوسطين، يعني a d يعني a في d égale à b c. هي اللي غنحاولوا نطبقوها هنايا باش نحيد لي دينوميناتور ديالي. يعني هنا غادي نحصل على في هذه الحاله عندي هذه هي a، هذه هي b، هنا هذه عندي هي c، وهنا هذه عندي هي d. ونطبق العلاقه ديالي عادي، هي a d اللي هي راسين دو 3 مضروبه في 2 راسين دو 3 بلس 5 x égale à 3 produit de x plus racine de 3. ودابا غنبدا الديفلوبمون ديالي، غنديفلوبي هاد راسين دو 3 sur 2 راسين دو 3 بلس 5x وهاد 3 sur x بلس 3، وبالتالي غنحصل على هنايا عندي 2 fois racine de 3 au carré اللي هي 3 هي نيشان نديروها 2 fois 3 اللي هي 6 بلس 5 racine de 3 x égale à 3 x plus 3 racine de 3. يعني كنتمنى هادشي يكون مفهوم. الا ما كانت شي حاجه مفهومه يمكن لكم تسولوني عليها. يعني هنا قلنا نعاودو عاوتاني الرابيل. عندي ان ايكواسيون تتكون من دو مومبر، كاين لو بروميير مومبر و لو سكون مومبر. بالنسبه للبروميير مومبر تنخلي فيه غير لي زيكس، يعني هنا خاصني نإليميني هاد 6، وهنا في لو سكون مومبر خاصني نإليميني هاد 3 زيكس، يعني حيت لو سكون مومبر مختص غير لو نومبر و لو بروميير مومبر مختص غير لي زيكس. يعني ندير هنا موان 6 وهنا موان 6 باش نحيد هاد 6.
يعني تبقى عندي 5 راسين دو 3 إكس إيكال 3 إكس بلس 3 راسين دو 3 موان 6. عاوتاني هنا قلنا مادمنا هنا خلينا غير لي زيكس، حتى هنا خصني نخلي غير لي نومبر، يعني خصني نحيد هاد إكس، يعني ندير موان 3 زيكس هنا وندير هنا موان 3 زيكس باش تمشي ليا هاد 3 مع هاد 3، يعني تبقى racine de 3x moins 3x égale à 3 racine de 3 moins 6. نجيو هنا وغادي نعملو بالإكس، يعني تبقى عندي 5 racine de 3 moins 3 égale à 3 racine de 3 moins 6, d'où x égale à 3 racine de 3 moins 6 sur 5 racine de 3 moins 3. وهذه هي الريزولطة اللي حصلنا عليها. وديجا قلنا أننا في en mathématiques on présente pas un résultat avec une racine carrée au dénominateur، يعني خاصنا نشوفو كيفاش غادي نحيدو هاد الراسين كاري من هاد الدينوميناتور. هنايا حاولت نخلي غير ليكواسيون ديالي والريزولطة. وقلنا قبل قليل أننا en maths on présente pas un résultat avec une racine carrée au dénominateur، يعني خاصني نحاول نحيد راسين كاري من الدينوميناتور ديالنا. باش نحيد راسين كاري من الدينوميناتور خاصني نحاول نرفع هادي او كاري وهادي او كاري. مثلا رفعنا هادي او كاري وهادي او كاري غادي نحصلو على مثلا هنايا عندي تكون عندي 5 راسين دو 3 او كاري موان 3 او كاري. هنايا عندنا 5 راسين دو هي 25 فوا 3 موان 9. هنايا 25 سور 3 هي 75 موان 9 اللي هي ايكال ا 66، يعني غنحصل على نومبر اونتي. وهذا هو لوبجيكتيف ديالي، حيت قلت انني في الماط كنحاول انني ما نخليش لي راسين ديالي في لو دينوميناتور، يعني باش نحصل على هاد 5 راسين او 3 راسين دو 3 او كاري موان 3 او كاري، يعني خاصني ندير واحد، خصني هادي نحاول نديرها على شكل، خصني نحاول نحصل على المتطابقة الهامة رقم 3 اللي تتقول أ موان بي أو كاري أ موان بي برودوي دو أ بلس بي إيكال أ أو كاري موان بي أو كاري. في هاد الحالة ديالي عندي ديجا هادي 5 راسين دو 3 موان 3 ملتيبلي بار هنايا غتعطيني 66، حيت قلنا ان هنايا هادي هي 5 راسين دو 3 موان 3 هادي او كاري، هادي او كاري اللي هي 66، يعني غادي نضرب هنايا 5 راسين دو 3 بلس 3 باش نحصل على هاد 66. وقلنا الا ضربت في لو دينوميناتور في 5 راسين دو 3 بلس 6 ولا بد حتى في البسط كنضرب في نفس العدد.
يعني هنا غتكون عندي 60 حيت ديجا حسبت هادي او كاري، ولا نحاول نعاودها باش نزيدو نشرحو. عندي 5 راسين دو 3 موان 3 برودوي دو 5 راسين دو 3 بلس 3 ضربنا هنايا حتى هنا غادي نديرو نفس الشيء، حيت قلنا ديجا الا كانت عندي ا سور بي الا ضربت ا فواحد لو نومبر حتى بي كنضربها في نفس لو نومبر. يعني هنايا بلس 3 نضربوها في 3 راسين دو 3 موان 6. ديجا هنا قلنا في المقام ديالي ولا الدينوميناتور غتبقى ليا 66، يعني هنا خاصني نديفلوبي، يعني تكون عندي 18 يعني هنايا 3 راسين دو 3 فوا 5 راسين دو 3 non ماشي 18. عندنا 3 و 5 هي 15 multiplié par racine de 3 au carré بلس هنايا عندي 3 راسين دو 3 فوا 3 اللي هي 9 راسين دو 3، وهنا عاوتاني عندي موان 30 راسين دو 3، وهنايا عندي موان 18. ودابا غنحاول نبسط. هنايا عندي 15 فوا 3 هي 45 بلس هنايا عندي 9 راسين دو 3 موان 30 راسين دو 3 هي 27 راسين دو 3 موان 18 sur 66. دو x égale à هنايا عندي 45 moins 18 45 moins 18 هي 27. بالنسبة لهنايا قلنا هنا 9 moins 30 9 moins 30 راه هي 21 ماشي 27 باردون moins 21 racine de 3 sur 66. وهنا كنشوف انني نقدر نزيد نختزل الى هنا عملت ب3، يعني هنا 3 شحال يبقى عندي هنايا 9 moins 7 9 moins 7 racine de 3 sur هنا نديرو 3 هنايا multiplié par 22. دونك هنا تمشي ليا 3 مع 3 وتبقى ليا في الريزولطا فينال ديالي هي 9 moins 3 sur 22. D'où la solution de cette équation est 9 moins 7 racine de 3 sur 22.